الاخوان، صباح النور، مرحبا بكم في فيديو جديد والفيديو ديالنا الاخير في الرحلة ديالنا عبر اوروبا اللي تسالينا فيها اسبانيا، هولندا، رومانيا، بلجيك واخيرا وصلنا لهولندا. فاليوم الاخير ديالنا هنايا، فقنا في الصباح، درنا check out مع الصباح وغادي نرجعو في حالتنا للمغرب. صراحة اليوم من حسن الحظ ديالنا انا كما كيبان لكم كاين الضباب. الضباب كيأثر على الطيران بشكل عام. الرحلة ديالنا غتكون مع الخطوط الملكية المغربيه. صراحة من هنا من هولندا للمغرب الطيران غالي بزاف. الرحلة قطعناها ب 3000 درهم لل retour، وكنت غنقطع وحده مع Transavia ديال فرنسا لمراكش، ولكن تعطلت. هي ما يمكنش تقطع فيها ال billet فاش كتبقى 30 ساعة لل départ. هذا مع السياسة ديالهم بشكل. فغنمشيو نفطرو وغادي نودعو الرحلة ديالنا بشكل عام وغادي نودعو هولندا بشكل خاص حتى اللقاء اخر. بطبيعة الحال كما قلت لكم الاجواء ممطره، ماشي داك الشتا اللي كاين بزاف وانما قضيه. المهم جينا نفطرو، هو الاول في هاد البلاصة هادي نفطرو باش نمشيو نرتاحو شوية بالمواصلات 2 تقريبا باش نطلعو للمطار. غيبقى عندنا واحد نص نهار الاولاني خاوي، واحد الساعتين ولا 3 سوايع، غنمشيو نطلعو نضربو شي دويره خفيفة نتساراحو وغنطلعو للمطار. بطبيعة الحال نديرو check-in ديالنا. déjà درت check-in في l'application، ولكن بالنسبة لل boarding pass ضروري خاص تشدو من ال comptoir ديال الشركه. فغادي ننطلقوا من هنا. الفطور ديالنا هو هاد الكرويسه هادي، واحد الكاس ديال القهوه. صراحة هنايا كيكون رخيص شويه. هاد القهوة اللي كتكون في الجنب، كتكون في الداخل ديال المدينة ديال الاحياء الشعبيه، كتكون رخيصة شويه، ماشي بحال على برا. على برا ممكن باش نهار فطرنا كرواسه وحده، واحد الكاس ديال القهوه، تقريبا ب 20 اورو كل واحد. فاش النهار الاول فاش وصلنا، القهوة ديالنا هي هذه، عمرتها كاس عامر، خاصنا يشرب فيه دوار كامل تقريبا. هذا حسبت ليه شحال؟ هذا 4 اورو، حيت هذيك دايرة 3 وهذا 4، ولكن كاس اش من كاس. نشوفو الدقوق. ما بيش. عجبتك هاد الصوال؟ بالنسبة لل petit pain كما كيطيبوها في الفرانيت الداخل عندهم دائما، يعني ما كيجيبوش من برا، كيعطوك petit pain جديد. المهم الاجواء الصباحية ديال النهار ديالنا الاخر هي هذه، قضية زوينه، قضية ناضيه. داك شوية الشتا اللي كانت في الصباح مشات. دابا الناس خارجين كيتسركلوا، شي غادي للخدمه، ولكن صراحة هنا معظم البشر اللي كاين هنا صراحة بالاغلبيه الساحقة سياح، فهمتيني؟ اغلب اللي كيجي لهنا الالمان والانجليز، حيت البلاد غالية صراحه. les Africains ما كيجوش هنا بزاف، يعني من الدول ديال شمال افريقيا ولا الدول ديال سميتو ما كيجوش هنا حيت القضية غالية شوية. المهم الاخوان، بالنسبة لهنا هذه المحطة ديال ال train اللي كتدير المطار، حيت هنا من ال centre-ville ضروري كتاخذ الترام. فاش كتاخذ الترام عاوتاني كتوصل لل centrum، يعني ال central station، كتجي عاوتاني كتاخذ ال train اللي ممكن يديك من هنايا للمطار. الترام ما كيوصلش للمطار، يعني ضروري خاصك عاوتاني الترام شي 3 اورو 70، بالنسبة لل train تقريبا شي 6 اورو حتى هو. من المانيا. حنا حاليا كاينين في مطار امستردام شيبولي. نعاودو بطبيعة الحال المغرب. انتهت الرحلة، كملنا، خسرنا الفلوس اللي عندنا، داكشي اللي جمعنا خسرناه، والله يجعل شي بركة. نستودعكم الله، ولنا لقاءات ولقاءات في فيديوهات مستقبلية إن شاء الله.